السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالنا. في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفو كيفاش نقدروا نصايبوا سي في بروفيسيونيل في وقت وجيز، ولهذا غنستعملوا الموقع canva.com. دونك غندخلوا للموقع canva.com. اون فوا كندخلوا لهذا الموقع، هذه هي الصفحة الرئيسية. هنا كنضغطوا على créer un design. فوا كنوركو عليها عندنا بزاف تاع المقترحات: انفيتاسيون، سي في، بريزونطاسيون، دوكيومون. غنوركو على سي في. هنا كتخرج لنا الصفحه الرئيسيه اللي متعلقه بالسي في، ولكن انا كنقترح عليكم انكم تشوفوا هذوك لي سوجيستيون الاخرين حيت حتى هما مهمين. كاينه الطريقه كيفاش تقدروا تصايبوا اون بوبليسيتي ولا اشهار في فيسبوك، كيفاش تقدروا تصايبوا اون كوفرتور. دونك هذيك الكوفرتور ديال فيسبوك حتى هي. كاين بزاف بيان سور ديال الاقتراحات اللي مهمين اللي تقدروا تشوفوهم من بعد. دونك هنا اون فوا كندخلوا للصفحه الرئيسيه ديال السي في. هنا عندنا المنطقه المخصصه اللي غادي نموديفيو فيها لو سي في ديالنا. هنا عندنا لا بار دو ريشيرش. هاد لا بار دو ريشيرش كنديروا فيها دوك الكلمات اللي متعلقين بالدومين ديال الخدمه ولا القرايه ديالنا، باش كيعطيونا واحد الاقتراحات اللي هما متعلقين بهذاك لو دومين. سينو نقدروا ديريكتومون تختاروا مثلا واحد لو سي في ونديروا فيه حنا لي موديفيكاسيون اللي بغينا. دونك باش نديروا فيه لي موديفيكاسيون، اول حاجه هنا كما كتشوفوا كاينه غير 24%. دونك غادي نوركو عليها ونديروها ل 100%. دونك هنا بعدا كيولي عندنا واحد الرؤيه واضحه لو سي في ديالنا. دونك اول حاجه كيخصنا نغيروا الصوره. باش نغيروا الصوره كنمشيو امبورتي، كنوركو عليها وكنوركو على امبورتي دي ميديا. وهنا كنامبورتيو الصوره ديالنا اللي كنبغينا نديرو في السي في. كنتسناوها انها تيليشارجا. اون فوا كتيليشارجا دونك كنكليكيو وكنجروها ديريكتومون هنا صافي. دونك كتغومبلاصا اوتوماتيكمون. الوغ دابا بدلنا الصوره، غادي خصنا دونك نموديفيو هنايا لي زانفورماسيون. دونك باش نموديفيو لي زانفورماسيون، دونك هنا كنجيو لكل منطقه. دونك كما كتشوفوا كيولي عند هاد لونتور اونتوري بهاد الزرق هاد لو بلو. دونك كنكليك دوبل كليك وكتعطينا لا مان ان نموديفيو. دونك نقدروا نديروا لو تكست اللي بغينا. دونك هنا نقدروا نكبروا لا طاي. دونك اون فوا عاوتاني نبغيو نبدلو مثلا لا بوليس، كنجيو هنا كنختاروا لا بوليس اللي كتناسبنا. النصيحه اللي نقدر نقول لكم هي لا بوليس اللي تستعملوا في السي في ضروري خص تكون اون بوليس اللي هي بروفيسيونيل. دونك بحال هكا مزيان. كنقدروا نبدلوا لا طاي حتى هي، سواء نكبروها سواء نصغروها. دونك نقدروا نديروها اون غرا ولا نحيدو اون ايطاليك ولا عاديه. ونفس الحاجه كنديروها لكاع لي زوطخ سيكسيون. دونك باش نبدلو كاع المعلومات اللي كاينين في لو سي في. دونك كما كتشوفوا هنا كاينين معلومات اللي ديجا هما كاينين وداخلين في لو سي في، نقدروا نبدلوهم. سينو كما قلت لكم الا درتو في لا ريشيرش يعني لو دومين اللي هو متعلق بالقرايه ولا الخدمه ديالكم، تقدروا تخليو هذوك المعلومات كيبانوا لكم يعني مرتبطين بلو دومين ديالكم. سينو باغ اكزومبل كاع بغيتو تحيدو اون سيكسيون كامله، كتوركو دونك عليها ان كليك دغوا وكتوركو على افاس اي لا سيكسيون مشات. نفس الحاجه افاس وهي مشات. سينو مثلا بغيتو تزيدو عاوتاني اون سيكسيون، كتمشيو للتكست هنا اكوش، كتكليكيو عليه وكتختاروا سواء ان تكست. هنا غيكون ان تكست اللي هو كبير، هنا ان تكست اللي هو موين، وهنا ان تكست اللي هو صغير. دونك حنا نختاروا مثلا هاد التكست اللي هو موين ونحطوه في البلاصه اللي بغينا. موديفيو نقدروا هنا نديرو مثلا
بروفيل اللي كانت. نقدروا نصغروها نجيبوها هنا. نقدروا نزيدو واحد التكست اللي هو صغير نديرو تا هو هنا، ونصغروه أكثر. ونجيبو هنا ونقدروا نديرو فيه لو تكست اللي بغينا. دونك هنا كما كتشوفوا نقدروا نزيدو دونك دي سيكسيون، نقدروا نحيدو دي سيكسيون، نموديفيو لي سيكسيون اللي هما ديجا كاينين. دونك هاد كانفا كيمكننا اننا نديرو لي موديفيكاسيون اللي بغينا باش نسيبو لو سي في على الشكل اللي بغينا حنا. دونك اون فوا كنساليو من التغييرات كاملين على لو سي في كنشوفو انه يعني مثالي انه كينطابق على هذاك الشيء اللي بغينا حنا، كنمشيو كنوركو على تيليشارجي. دونك اون فوا كنوركو على تيليشارجي كيخرجوا لينا بزاف الاقتراحات. دونك غادي نوركو على تيليشارجي gratuitement une version avec filigrane. وها هو السي في ديالنا كيتيليشارجا اون فورما بي دي اف. تقدروا تستعملوه كيفما بغيتو. دونك طريقه سهله باش تصايبوا لو سي في ديالكم وقت وجيز، و ان سي في اللي هو بروفيسيونيل تقدروا تستعملوه بيان سور باش تزيدوا في الحظوظ ديالكم. وكنتمنى ان هذا الفيديو يكون يعني كان بافاده لكم. ما تنساوش انكم تشاركوا في القناه باش يوصلكم الجديد ديالنا. كنشكركم والى اللقاء.